كشف موقع ترانسبورت ماركت المتخصص في الانتقالات وأسعار اللاعبين عن القيمة التسويقية للاعبي الدوري المغربي للمحترفين بعد انتهاء فترة الانتقالات الشتوية الماضية خلال الموسم الحالي. وعرفت القيمة التسويقية للبطولة المغربية الاحترافية القسم الأول ارتفاع كبير بعد الإنجاز التاريخي للمنتخب المغربي في كأس العالم قطر 2022. وشارك مع أسود الأطلس في هذا الإنجاز 3 لاعبين من الدوري المحلي هم لاعبي لنادي الوداد الرياضي يحيى عطية الله وأحمد رضا التكناوسي ويحيى جبران، وبلغت القيمة 126.62 مليون أورو. تابع الفيديو على قناة ستاديوم لمعرفة أغلى 10 لاعبين في الدوري المغربي هذا الموسم. في المركز العاشر مدافع نادي الرجاء الرياضي جمال حركات الذي تبلغ قيمته التسويقية 1.20 مليون أورو، وارتفعت بعد تألقه هذا الموسم في خط دفاع الفريق الأخضر، وذلك من 875 ألف أورو إلى قيمة الحالية 1.20 مليون أورو. في المركز التاسع مروان الهدهودي صاحب 31 عاما مدافع نادي الرجاء الرياضي بقيمة 1.20 مليون أورو، وانخفضت قيمته السوقية من 1.30 مليون أورو إلى 1.20 مليون أورو بعد فقدان الرسمية مؤخرا في تشكيلة الرجاء. في المركز الثامن الحارس أكثر تتويجا في المغرب ب10 ألقاب حتى الآن في مسيرته هو حارس نادي الرجاء الرياضي أناس زنيتي، ولم تتغير قيمته التسويقية هذا الموسم حيث تبلغ 1.20 مليون أورو. وفي المركز السابع الوافد الجديد لنادي الوداد الرياضي المهاجم الكاميروني ديديه لاميكالزي القادم من الدوري البلجيكي في ميركاتو الشتوي الماضي، وقيمته التسويقية هي 1.20 مليون أورو. في المركز السادس نجم نادي الجيش الملكي رضا سليم، والذي عرفت قيمته التسويقية ارتفاع صاروخي هذا الموسم من 57 ألف أورو إلى 1.3 مليون أورو، وكان تحت الأنظار عدة أندية كبرى عربية وأوروبية في ميركاتو الشتوي. في المركز الخامس المتوسط الميدان محمد زريدة لاعب نادي الرجاء الرياضي المتألق منذ ظهوره بقميص الفريق البيضاوي، وتبلغ قيمته التسويقية 1.40 مليون أورو، ولم تتغير قيمته التسويقية في آخر تصنيف. في المركز الرابع أيمن حسوني لاعب نادي الوداد الرياضي البالغ من العمر 27 سنة ونجم الفريق هذا الموسم، وتبلغ قيمته التسويقية 1.50 مليون أورو، واستقرت قيمته هذا الموسم بعد ارتفاعها الموسم الماضي. في المركز الثالث حارس نادي الوداد الرياضي أحمد رضا التكناوسي الذي تواجد مع المنتخب المغربي في مونديالين متتاليين كأس العالم روسيا 2018 وقطر 2022، وقيمته التسويقية تبلغ 1.80 مليون أورو كأغلى حارس في الدوري المغربي هذا الموسم. في المركز الثاني يحيى جبران متوسط ميدان نادي الوداد الرياضي، وأيضا تواجد في قائمة المنتخب المغربي في نهائية كأس العالم قطر 2022 وخاض بعض دقائق، وقيمته التسويقية 1.90 مليون أورو، وارتفعت قيمته بعد المشاركة في مونديال، وكان اللاعب رفض عدة عروض خارجية في ميركاتو الصيف الماضي لكنه فضل تجديد عقده مع الوداد. أما في مقدمة أغلى 10 لاعبين بالدوري المغربي اللاعب يحيى عطية الله نجم الوداد الرياضي، وقيمته التسويقية هي 2.50 مليون أورو، وارتفعت بعد تألقه بقميص أسود الأطلس في كأس العالم 2022، وكان هو ثاني أفضل مدافع في مونديال قطر في المركز الظهيري الأيسر بعد اللاعب تيو هرنانديز مدافع منتخب فرنسا.